ما قلت لي شلونها مرتك وياك؟ راح اتاخر على الدوام، وين الريوق؟ يعني اللي تقعدني طلع جبن وسوي شاي، لو هاي هم علم الذرة. ها حبيبي الحمام جاهز؟ يعني شنو جاهز؟ راح اطبق السيراميك، اخذ ملابسك من الكنتور وفوت. اقول لك وين سترتي السوداء؟ شنو ما غاسلتها؟ اشو غسالة اوتوماتيك عندنا، بس دوس الدقمه، لو هاي هم يراد لها روح على القاضي. ها حبيبي الغدا جاهز؟ اكو تمن مال البارحة طلع من الثلاجة وحمي. وين صفنت يمه؟ مو دحاجيك. ها حجية سالتيني؟